واه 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 على la terrasse. هذا الوالده راه غديها معايا، جيت باش دي معايا الوالده. صافي صافي، اجي ندخلوا نشوفوا كيفاش داير. حنا في واحد البلاصة والله ما عرفت شنو سميت هاد البلاصه. شوفوا شحال تاع الحوايج، وهادشي راه كلشي ضروري. دابا هذا هو المشكل، هادشي كثير ولكن راه كلشي ضروري. ال parasol، الكراسه، السيكان، طابله باش ناكلو، العيبات. المهم واحد ال sac اخر ديال المدام والبنيه، كلشي هادشي بان ليا مهم. هي الطوموبيل اللي قلت لكم ما جاب ليا حتى شي 2 تاع الليل جاب ليا السيد. المهم الطوموبيل باقا نقيه، قاضي غرض. المهم راه تهز لينا هبالنا وتهز لينا حوايج، والدار سيارة اقتصاديه. ها يلا سيدي، يلا سيدي، سيدي، يلا سيدي. ها الطوموبيل ما عرفتش غتهز لينا هادشي ولا ما غتهزوش لينا، ما عرفتش. واش الطابله غديها؟ اه لا، الطابله ما غاديش تديها. حطوا داكشي باش يستفوا داكشي مزيان، حطوا غير هنا داكشي. نبارطاجيو معكم داكشي كله، الخضرة، السيكان ديالنا. المهم نقادو هادشي في الطوموبيل ان شاء الله ونتوكل الله نشدو الطريق ديالنا. يلا هز. راه هذه هي الاولى. دابا هاد الحوايج ما غاديش نحتاجوهم، فهمت؟ راهم هنايا، هاري انت دابا، هاري هذوك الحوايج. لا غلطنا، بلاتي بلاتي. ديال البحر هو الاول. داكشي ديال السيكان راه هذا هو الاول، هذا اللي غيبقى. هذا وكازا ما كتخواش، والله كازا ما كتخوا. يوم الحد زعما كلشي صابح فايق. وإسراء اجي بنتي، جينا نشوفوا دابا الوالده، من بعد غنشوفوا الوالدة ونشدوا الطريق. دابا غنشدوا الطريق ان شاء الله. انا ياما نقولوا جالس نعسو الطوموبيله مصهوده، درني جنبي هنايا وما عرفتش. درك جنبك؟ فين درك جنبك؟ لا. لا لا ما تخافي والو، حنا غادي ندورو دابا. تقولي لي درني جنبي، ما تضرك، ما خص ما يضرك والو. دابا خصك تكوني فرحانة دابا وناشطه. فرحانة وناشطه. اذا الدراري شكرا بزاف على ال support ديالكم، شكرا بزاف على الكومونتيرات ديالكم، شكرا لكم الدراري من القلب، وتحية لكم كاملين، وتحية للحاجة اللي كاينه في تركيا على الميساجات الزوينة ديالها. I love you كلكم كنحبكم. ياك راك طلع علينا الوالدة من لها. ها سيري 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 طلعي، سيري طلعي، سيري سيري طلعي، سيري سيري سيري. شو شجر؟ زوم كيطلع الحديقة. الوالدة دايرة لنا الغدا، ها؟ دايرة لنا الغدا، ما عليكش يا الوالدة. نهار هاد البيض لمن؟ قلت انا راه بحال والو غتجو، قلت لها بحال والو غديوه. ايوا سيدي مرحبا. يلا مرحبا دري مرحبا. ابا تا هو ابا، هادشي معنا؟ نعم ها ولا نمشي. ما غاديش؟ نمشي مع سمحنا. راه غتمشي مع سمحنا. هاي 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 جيتي عند با، داز فلوس، جيتي عند با، داز فلوس. ها؟ قولي قولي. وجيتي عند با. يا زعما با. الوالدة سكينة. ها؟ راسي وقع كاع مشى. هادو الوالدة راه غديها معايا، جيت باش دي معايا الوالدة. اللي عنده شي مو يتهلا فيها. ها؟ لا لا ندورو. الوالدين راه عقدوا. هذا الشيء اللي كاين. هاي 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 تولي بنتي ولات فنانة، توليتي فنانة انتيا. زوين كيعجبك هذاك الشيء؟ ناضي هذا عمك وليدي راه فنان، عزيز عليه داك الشيء، عزيز عليه. خليني ربي الحوت. ها؟ ماما خليني ربي الحوت. زيدي ضربي ضربي شوية، ضربي ضربي. قالت لي ماما تضربي تضربي. تضربي. سيري ماما كمنيتي مقابلاكم انتوما، قال لها الحوت. عطية ياكل، يلا عطية. باقيين منيتي ما عندهاش العقل. اسراء هذه اللي جبت، اسراء اللي جبتي لها هذا الحوت في الدار غتجبدو توكلوا بليديا وترجعوا. والله ما خاصها فيه، لا ما وكلتو بيديا. لا بارك. صافي بعدي منهم. بارك بارك. عطيها خلي شوية تاكل، يلا شوية شويه. حيد دولي، حيد عليهم الدور تاعك. يلا وكليهم شوية انت، وكليهم شوية، ها شوية ها شوية. حيد هذا لو فتحتهم اياه خلاص. علاش؟ وراه حيت قال لك خليه خليه كاكل حنا. علاش؟ كيبغي يحب يحكم باش يطلع. هذيك اللعيبة اللي كتفرفر كتخليك ديرو. خليه شي. صافي يلا خليه، يلا خليه، صافي ترجع امي صافي. يلا سيدي. الطريق راه الطوموبيل عامره، جيت غير انا وخويا وولدي وبنتي الخوادري، الوالدة والوالد الغدا غيجيبهم الدري خويا ان شاء الله، ياك؟ صفقي صفقي صفقي. سير. عرفتي هذا اكبر جسر معلق في افريقيا. اسرائيل درنا الجوع، غنوقفوا دابا ناكلوا شي حاجه، اقرب بلاصة غنلقاو فيها الشوا، الدجاج، اللوبيا، الكفتة اللي لقيناه غادي نشحطوه. درنا الجوع الصراحة قسما بالله. هابطين لقينا هاد البوله هادي وحده فيهم، هادي لقيناها ما خداماش، غادي نصاوبوها دابا عاد تريسين. غادي نتيري الكاب شي هادي اللي ماشي علاش تا ها هي هادي كاينين مسمى. جوج. حنا في واحد البلاصة والله ما عرفت شنو سميت هاد البلاصة. المهم شفنا واحد المكان هنايا باش يصاوب لينا هاد، يصاوب لينا الكود ومن بعد نمشيو. داك الجوع، داك الجوع. ها احنا غنشوفوا هاد البلاصة هادي واش ياك واش فيها ما يتكل. هنا ديال الاخوان اللي لقيناها محروقة لينا، هادي غادي نبدلوها ان شاء الله ونكملوا طريقنا. صافي دابا هو صوب لينا المعلم مزيان، دابا راضي. قول لي واخا صورت انا وياك؟ اشنو سميت هاد البلاصة؟ هذه سيدي محمد الحمار. سميتها؟ سيدي محمد الحمار. شحال باقي لنا دابا الشفشاون؟ الشفشاون. واخا بغينا بلاصة فين ناكلو فين الجوع. شي حاجة مزيانه ولا؟ شي حاجة مزيانه، جينا من الطريق هنايا ما لقينا حتى شي حاجة ما يتكل كاع. هنايا ولكن دابا انت بعيد دابا شوية من بلايص نقيم. لا ما انا لقدام شحال باقي لنا؟ هنايا ما بقاش بزاف. لاش؟ شفشاون؟ شفشاون. لا شي بلاصة فين ناكلو. oui راه ما كاين دابا كاين؟ قهاوي هنايا. كاين فين ناكلو؟ كاين اللحم كاين؟ كاين اللحم كاين كلشي. الله يرحم الوالدين اخويا، الله ييسر الامور. عليك شمال. صافي راه سولناه قال لنا غير زيدوا شوية لقدام راه كاين البلاصة فين غناكلو ان شاء الله. غنتغداو في السوق الاربعاء الغرب نضربوا واحد الشوايه، ولكن راه درنا الجوع وما لقيناش الماكلة ما لقيناش الماكلة من خرجنا من القنيطره، كايناش الماكلة كاع. هلا اجي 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 غنضربوا الشوايه لهيه. هي الشوايه، غنضربوا الشوايه هنا ان شاء الله. ياك؟ ها؟ كنا في الاول راه قلنا ما غناخذوا والو، ملي تغدينا في الدار مع الوالدة قلنا ما غناكلوا حتى شي حاجة حتى غنوصلوا شفشاون، ولكن راه ضربنا 5 السوايع على الطريق ما لقينا، ضرنا الجوع الدراري، اسراء ضرنا الجوع، والي تا هو ضر الجوع، هو قلنا سيدي نريحوا ناكلوا واحد شوية في السوق ديال الغرب، ناكلوا واحد كيلو ديال الكفتة ولا شي حاجة مع بريري ديال اتاي ونكملوا الطريق ان شاء الله بحول الله وقوته. وقت ما وصلنا وغا غيجيبنا غير الليل دابا. عييتي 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 ولا باقي؟ عييت. عييتي؟ التصافير راه قال لك قطعة من ذهب، من قطعة من لهب. السفر قطعة من لهب بنتي، ولكن ما تخافيش غنوصلوا. شوفي غنوصلوا غادي ندوشوا وغنتساراحوا وغنوضوا. غنوضو غنضربو واحد النعسة وغنوضو نتقعدو نمشيو نضربو. اقشور ان شاء الله، ياك؟ العومة. بالما بارد. بارد، ونكونو حنا ديك الساعة سخونين، نتغطاو بالماندا باش نكونو سخونين، ونمشيو تما باش نضربو هاد الحياة، نبدل السقف فينا، وديك نفس الوقت نتعوم مني نخرجو، الله نضرب ديك اليوم نعوم نعوم. الكباتاي انا المعلم انا. نضحك عليك. انا يا المعلم انا، جيب سير انا اسرع، كل يا بنتي بصحتك. ها تهلا فيك عمك، ها تهلا فيك عمك. كي جاتك؟ ها هي حارة يا بنيتي الكفتة هادي. دابا ولد الحار. ها. وليد مشى طار ودار فيها الحار. ياك؟ وليد، اه. دراري الا جينا من كازا حتى دابا بقى لينا واحد 60 كيلومتر دابا ولا 50 كيلومتر لشفشاون، ضربنا شي 200 درهم في هاد الطويسيه الزوينة الحلوة هادي. قسما بالله قريب الحال، والله ما بعيد من كازا. خويا كان كيقول لي راه بعيد الحال والطريق خايبة وداكشي، ولكن لا والله سيدنا ساهل، دغيا جينا، ما عيينا ما والو. اللي بغى يجي الطريق هاي مقاده، والله الا الطريق لا مقاده، ما كاين لا حفاري لا حتى شي حاجه، ولكن الماكلة راه ما كايناش في الطريق. شي 10 سنين ما بقيتش درت، ولفوا عينيا، ما بقاوش ولفوا هاد المناظر هاد. ولا 10 سنين وانا في الحيوط وفي الشوارع وفي الديور والخدمة للدار. والله القسم عينيا ما ولفات هادشي، جاني عجب بحال هادشي ماشي في المغرب. وهادشي راه ما كيبانش في التليفون بحال كيبان في الواقع، في التليفون كيبان صغير. والله العظيم الا اجواء واعرة. شوفوا الدراري، التليفون راه ما كيبينش بحال الواقع. والله العظيم الا خرجوا، لا عندك شي 4000 خرج خرج خسرها، لا تبقى جالس في الدار. هاي هذا داكشي. صور مع بنيتي. نصور مع بنتي انا، اش عندي؟ ضروري. عندي يا بنتي. صافية، هاي صافية. سيري يلا سيري سيري نصور بنتي، يلا سيري. شد شد، شوف هذا اسراء، اجي اجي. نوريهم نوريهم يشوفوا هذا المنظر الزوين، هذا المنظر اللي ناضي نري على اجواء مدينة الصراحة واعره. زعما هاد 5 السوايع اللي ضربنا ديال الطريق، والله العظيم الى هاد 5 السوايع الى هاد المدينة لا تستاهل. اي واحد باقي ما جاش للشاون خاصو يجي للشاون، الصراحة اجواء واعره، واحد المنظر خرافي. الصراحة انا بعدا باقي ما دخلتش المدينة لداخل باش نشوف الشفشاون، ولكن حاس انني ما نادمش انني جيت لهاد البلاصة هادي. الاخ ديالي مشى يشوف الدار، تفاهمنا مع مولاها راه غنبارطاجي معكم حتى الدار باش السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنحبكم بزاف بزاف. واليوم ان شاء الله جينا المدينة اللي كنا كنقولوا لكم ان شاء الله غنجيو، واليوم ان شاء الله غنوريكم الدار كلها ديالنا. يلا معايا. الدراري جينا لشفشاون ولقينا واحد الدار، كرينا واحد الدار نبارطاجيوها معكم. اجي نبارطاجيو معكم الدار اللي كرينا، دار زوينه، حتى مولات الدار راه عطاتني النمره. اي واحد فيكم بغى يجي شفشاون راه نعطيه النمره، زعما بلا ما يبقى يقلب ولا شي حاجه، يجي الدار نقية تبارك الله اللهم بارك. شوف، اجي ندخلوا نشوفوا كيفاش دايرة الدار. هذا هو الصالون، الصالون شوفوا الصالون واعر، وكاين حتى الويفي، الدار راه فيها الويفي، اذا ما عندناش مشكل في الويفي. اجي معايا أنت. هنا واه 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 على la terrasse كي داير. شوف معايا شوف معايا، شوف شاون كي دايرة، شوف شوف la terrasse هنايا واعره. عرفتي واحد الهواء كيدخل، واحد البرد كيدخل واعر الصراحه. كاين هنايا بلاصة زوين، كاين اتساع كاين اتساع. اذا هنا هو الصالون. هاد البلاصة انت لا كان البرد ولا شي حاجه، الا جاك البرد وقت الثلج خدم هادي. دابا نشوفو فوق la terrasse الفوق. هذا حاشاكم تواليت كبيرة والدوش راه كبير. هذه لا بلاتي، ها بلاتي، هنا هذه راه ماكينة ديال الصابون، ما كاينش الضو هنايا، نطلب الضو نركبوه. ماكينة ديال الصابون هنايا، صبن هاني صبن وشوف شوف شاون. يعني واش بغيتي؟ وخوتي دابا غنطلعوا. دابا بلاتي، اسراء متحمسة باش تقول لكم حتى هي. غنخلو سيدي اسراء هي اللي تقدم لكم la terrasse. يلا تعالوا خوتي، تعالوا وتعالوا خوتي، شوفوا شوفوا شوفوا، ويلي ويلي، عمركم ما تلقاو شي سطح هكا. يلا تعالوا خوت، دابا غنوريكم اللي ما كاينش بحال شي واحد كان عنده الدار. شوفوا ليا كما كانت هاد الجلسة، كما كان والو. شوفوا شوفوا شوفوا، كاينه واحد الاطلاله على شفشاون، واعرة الاطلاله. شوفوا الدراري، كيف ما قلنا لكم كل شيء في هاد الدار، كل شيء زوين الصراحه، حتى لهاد la terrasse. راه بغينا ندورو لكم ولكن الضوء راه بان ليا الضوء ما كاينش. حاولنا نديرو غير الفلاش ديال التليفون. الصباح ان شاء الله راه غنصوروا فيها وغتشوفوا الاطلاله ال panoramique. هذه راه اطلالة كتسمى اطلالة panoramique على شفشاون. واش شفتوه؟ اطلالة panoramique على شفشاون. ها هي اسراء، حيدي تما دوك طيحي من la terrasse. شفتوا الدراري la terrasse كي دايره؟ شفتوا la terrasse ناضيه، وتصور معايا هنا الصباح كتفطور واحد الفطور وكتطل على شفشاون. تصوروا معايا كتفطر هنايا، كتفطر اخويا هنا ولا اختي هنايا، وكطلوا ليا على شفشاون. شوف تبارك الله، شوف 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 شوف، وباقي داكشي راه ما باينش. بنهار راه غتكون اجواء اخرى ثاني. قلت لكم اخوتي حضروا مع ولادكم. نشوفوا سيدي. المهم قلنا لكم هنا. تبارك الله، الدار نقيه، الدار واعرة، الدار واعرة، الدار ما واعرة الدار. كي قال لك اسيدي الا لا جيبي فراشك وجي تسكني من نهارك. كوزينه، ثلاجه فيها واحد قرعه تاع الموناضه بعدا جابها مصطفى. الثلاجة فيها واحد اللعيبات جبناهم معانا، راه جبنا معانا. شوف شوفوا الاخوان، شوفوا الاخوان، راه جبنا معانا كلشي، راه جبنا معانا السكر، جبنا معانا هادشي باش الفطور ديالنا كلشي يكون. جبنا معانا كسكسو، غنديروا واحد القصريه ديال كسكسو حتى هي غنشاركوها معاكم مع الوالدة والوالد والاخوان. جبنا معانا املو حتى هو، جبنا معانا الزيت العود، جبنا معانا كلشي، جبنا معانا الخبز. هذا حل المناضه. ايوا ها مولات الدار اسيدي، ها هي كدير لينا واحد العشاء ديال البيض ومطيشه. المهم عشاء خفيف ظريف. Salle à manger اخويا، كول طيب وجي كول مع راساتك. تعالوا. انا سيدي بلاكارات ديالها كلشي وخويا، ونقدموا لكم بيت النعاس اللي زوين تا هو، كان سخون. انا الاخوان شو اخوتي؟ كان سخون. الناموسيه ديال واحد عندك شي بنيه ولا شي وليد، التلفازه تا هي، ال clim خويا، ال clim راه خدامه، ال clim تا هي، الدار فيها ال clim وداكشي زوينه. اذا الاخوان اسراء جمع الصلايه. اذا الدراري الدار كي قلت لكم الدار نقيه، اللهم بارك، الدار زوينة نقيه، عجبتني انا الدار الصراحه. بابا. خوتي غندير لكم واحد العيب. اش بديري لهم؟ دابا هنا واش كاين المساحه؟ هي كاينه المساحه، ها المساحه. عندك واحد. يلا عندك الضرب الفوق. ها على اي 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 اي. وان غدا غادي نبارطاجيو معكم ثاني داكشي بنهار. دابا الليل راه ما بين والو، ولكن بنهار ان شاء الله داكشي اللي غيكون، خصوصا هذيك la terrasse. هذيك la terrasse غدا غنضربوا فيها ملي غتجي الوالده، غنضربوا فيها واحد القصري ديال الكسكسو يكون فيها على تاركه، والوالد غيشوي لنا شي لحيمات ولا شي دجيجات. المهم هاد الخرجه ان شاء الله غادي نبارطاجيو معكم كلشي. اذا بقاو معنا الاخوان، غادي نمشيو غنتعشاو وغادي نخرجوا ضروري نضربوا شي دوره شفشاون. في شفشاون، في واحد الساحة قالوا لي الدري خويا، قال لي راه زوينه. اذا غنمشيو نشوفوها حتى هي وندوروا فيها بالليل، واخا غتكون دوره مزروبه حيت عيانين بالطريق وداكشي، ولكن ضروري نمشيو نشوفوها بالليل. هاد الايام الجاية ان شاء الله هي اللي غتكون فيديوهات، غتكون شاخده فيديوهات وغندوروا مزيان ان شاء الله.